حين انقسمت الأمة. قصة علي ومعاوية. بعد مقتل الخليفة عثمان بن عفان عمت الفوضى المدينة المنورة، وباتت الأمة الإسلامية على حافة الهاوية. هرع الناس إلى بيت علي بن أبي طالب، يطرقون بابه طالبين منه أن يتسلم زمام الأمة. رفض في البداية مترددا، لكنه حين رأى أن الفوضى قد تبتلع الجميع قبل مضطرا لا راغبا. الله يرزقك 10,000 دولار لو اشتركت بالقناة وحطيت لايك في الشام. كان معاوية بن أبي سفيان واليها وأحد أقارب عثمان ينظر إلى ما جرى بعين الغضب والحزن. ما حدث لعثمان كان جريمة في وضح النهار، وكان يرى أن دم عثمان لا يغسل إلا بالقصاص، فأبى أن يبايع عليا وكتب إليه: أين قتلة عثمان؟ سلمني إياهم أولا. لكن عليا لم يكن يملك سلطة على القتلة الذين كانوا مزيجا من الثوار والناقمين، وقد التفوا حوله حين صار خليفة. رد عليه قائلا: البيعة لا تشترط، وما كان لأحد أن يعلقها بشيء من أمر الدنيا. تراكمت الرسائل وتزايد التوتر حتى تحركت الجيوش. من الكوفة خرج جيش علي، ومن الشام زحف جيش معاوية، والتقيا على ضفاف نهر الفرات في موضع يدعى صفين. هناك حيث الصحراء تشتد قسوتها التقى المسلمون، لا كإخوة بل كخصوم. لم يكن الأمر سهلا على أحد، كانت قلوبهم تئن وصدورهم ضيقة، لكنهم كانوا يظنون أن ما يفعلونه هو الحق. في إحدى الليالي جلس علي في خيمته محاطا بقادته عمار بن ياسر، مالك الأشتر وآخرون. قال علي بصوت منخفض: والله ما أردت هذه الحرب، لكنهم أبوا إلا القتال. كانت ملامحه حزينة، لا عن ضعف بل عن أسى. كيف يقاتل المسلم أخاه؟ ثم دارت رح المعركة واستمرت أياما سقط فيها الكثير، وكان من أبرز من قتل الصحابي الجليل عمار بن ياسر. عندها قال علي: قتله الفئة الباغية، وهو حديث سمعوه من رسول الله من قبل، فرجف قلوب الكثير من جنود معاوية. اقترب النصر من جيش علي، لكن حين رأى معاوية أن الهزيمة تقترب أمر برفع المصاحف على أسنة الرماح. صرخوا: ندعوكم إلى كتاب الله. صدم جيش علي وتوقف كثير منهم. كان علي يعلم أنها خدعة، فصاح: هذا مكر لا دين. لكن جنوده لم يطيعوه هذه المرة. قالوا: لا نقاتل من يدعو لكتاب الله. فرض التحكيم، فاختير أبو موسى الأشعري ممثلا عن علي، وعمرو بن العاص ممثلا عن معاوية. اجتمع الرجلان وقررا أن يعزلا عليا ومعاوية ويتركا الأمر للأمة. لكن عمرو خان الاتفاق وقال على المنبر: أما أنا فأعزل عليا وأثبت معاوية. فصار الناس في حيرة من أمرهم، واشتد الانقسام. بعد ذلك ظهر الخوارج، فرقة من جيش علي رفضت التحكيم واعتبرته كفرا. كفروا عليا وكفروا الجميع وقالوا: لا حكم إلا لله. حاول علي محاورتهم وناظرهم بالحجة، لكنهم أصروا على السيف، فكانت معركة النهروان قاتلهم فيها علي مضطرا وقضى على أكثرهم، لكن الشر لم ينتهي. أحد هؤلاء الخوارج عبد الرحمن بن ملجم قرر أن يقتل عليا. تتبع خطواته حتى جاء فجر 17 من رمضان. دخل علي مسجد الكوفة، وقف في المحراب ورفع صوته بتكبيرة الإحرام، وفي لحظة خيانة اندفع ابن ملجم وضربه بالسيف على رأسه. سقط علي على الأرض والدم يسيل من جبينه، لكنه قالها بثبات: فزت ورب الكعبة. وهكذا سقط أحد أعظم رجال الأمة، وترك الأمة تتألم، مقسومة بين دم ودم، بين حق وحق، وبين رجال لم يرد أي منهم الفتنة، لكنهم وقعوا فيها.